مچن درس خداونتنا طرح اب ماشين بتاونا حاصيبه ክንብላይ ንኽእል ኒና ድሕሪ ምሕጻብና ብዙሕ ስራሕ እዩ ድጽበየድና ወይ ka ብዙሕ ነገርና ንገብር እንተረሲሑ ክንሓጽብ ምስተሓጸበ ክንጸጥሕ እንተ ሓጸጥሕና ይኻ እንድሕር ነቂጽ ሃሊኻ ክንዓጽፍ ግድን እዩ ገናቱ ፕሮሰስናቱስ ኣብ ማሽን ምእታው ጥራሕ እኹል ኣይኮነን ነዚኦም ብምልኦም ተተሓጺቦም ምስጠሖም ተነቂጾም ምዕጻፎም ወይ ወን ተረሲሖም ከመገረ ኦርጋናይዝ ይገብሮም ንዓይ ዝሕግዘና ሓሳባት ሒዘ መጽእ ዘለኹ እቶም ስራሕ ስለ ዘለና ግዜ ዘይብልና እቶም ስድራ ስለ ዘለና ዲታ ስለ ዝኾንና ኸ ግዜ ዘይብልና ኩሉ ግዜ ዘሸግረና ነገር ተዳ ኮይኑ ግን ንሎም መዓልቲ ንዓና ተጠቅም ዝበልኳ ቪድዮ ሒዘ መጽእ ዘለኹ ሰላም ፍትዋት ዓድና ማዓርና እንኳዕ ብሰላም ናበል ሙዛጅሃን መጻእኩም ሓደሽቲ ዝኾንኩም ነቶም ሳይጸናሕኩም ከ እንኳዕ ደጊምኩም ተመለስኩም እምባር ከም መጀመርታን ቆጽራ ሓደን ብጣዕሚ ትጠቕመን ነገር እንተዳ ሃልያ ኣብ ክዳውንቲ ኣብቶም ድረስሑ ክዳውንቲ ንኹሎም ኣብ ሓደ ዓሚቕ ናይ እንዳረስሓት ምድርባይ ዘይኮነ ወይ ከዓ ምቕማጥ ዘይኮነሲ ንኹሎም ነቶም ብሓደ ንሓጽቦም እቶም ብሓንሳብ ኣብ ሓደ ማሽን ንሓጽቦም ከምትናትና ባህርና ማለት ወይ ከምትናትና ናትና ትሪካ ተሓጽባ ነቶም ብሓደ ኩሉ ግዜ ንሓጽቦም ንናቶም መቐመጥ ምቕማጥ ማለት እዩ እንድሕር ጻዕዳ ኮይኑ እንድሕር ጻዕዳ ጥራሕ ፈሊና ንሓጽብ ኮይና ጻዕዳ ንበይኑ ሕብራው እንተኮይኑ ሕብራው ንበይኑ ካለ ናይ ስራሕ ክዳው እንተኮይኖም ናይ ስራሕ ከምቲ ንሕና ንፈልዮ ከምቲ ንሕና ንሓጽቦስ ከምኦም ጌርና ምፍላይ ማለት እዩ ሓደ ከምዚ ጌረ ምፍላዩ ድሕግዘን ነገር እንተሃሊን መጀመርታ ግዜ ኩሉ ትብቲ ገዛ ደሎ ስድራ ክሕግዘካ ይኽእል ይዕበ ይናስ ትብቲ ገዛ ደሎ ስድራ ክሕግዘካ ይኽእል እንድሕር ትመቐመጢኡ ጠቂዕናሉ ጸኒሕና ብፍላይ እንድሕር ብሕብሪ ንፈል ተዳ ኮይና ትሕብርናቱ ናይቲ ክዳን እንደቀመጠሉ ናቱ ሕብሪ ክንጠቃዓሉ ንኽእል ኢና ንኽሕግዙና ቆልዑት እንተኮይኖም ማለት እዩ እንድሕር ዓበይቲ ተኮይኖም ከዓ ኣስማት ከም ብብድኽእል ተኮይኖም ከዓ ኣስማት ክንጠቃዓሉ ንኽእል ኢና ቁሩብ ግዜ የድልና ክሳብ ዝለምድዎ ቀልጥፍ ኢሎም ፐርፌክት ክኾኑ ጥራሕ ዓይነት ጸበ እንተዘይኮይኑ ግን ከም ጌርና ድሕር ዳኣኒ ፀሓሒፍና ዲና ጠቃቂዕና ኣዳሊናሎም ዝኾነ ይኹን ቆልዓ ክሕግዘና ይኽእል እዩ كم إن داقبر خفل الزن حق خداون تخان ده حرب كنفولي خلنا ويكن حاسب خلنا بزح جزيعي وستلداني حافا بيلنا ويمجمت علي ويكان ده حرب كن مقلون خلت خوينا اتخداون تبحان سبب حد ماشين كحد سبب خبر انت دا خوين خاني كن مقلو خلنا جزيعي وستلداني وحدات سلازوخونا مالتي حدا ان خمزي يحجزنا حاجز نركب مالتيو كالا اي كاني اينا كداونتي تحاتي بلغا قلت فيلنا هنفلت يحجزناي نامنت اندحر داني بسبب ويك ابتم اسمات نايتون قلعت نحاسب كوينا ب لو معلتي ناي حدث صباح ناي حدث اندحر لنا نحاسب حالينا اندحر بقاله كال اسب كحاسب تدا خوينو ناي من كداونت تحاسيبلو كفلت خيلي وي وين كان ناي من كداونتي تحاسيبهم توديهم س ناي من كاني لي تحاسبو كدان كندل خلنا قلطيفنا خنلليو سلازي حجزنا تخداونت خمس غيرنا مفلاينا كم كالاي نخمس عينت حساب وي كان خمس عينت صقم كا كفتحلنا يخلي كلا كم زعينة مقامتين عكراون تداهلنا نقولني يخون العلي بزي قدس نويحدي ويا تصفيحدي بزخنا يخون تبقى يتجزاون يحزلناي كم زي قوما قفحدي ويتاني كام كبي مشارلو كم زي حاتين مالتي تاني كوم عينة ندحر كوينتي مأكبناي رسحات كداونتنا تي تبقى يتجزاو تصفف زولا ويوجن دبلك خون أي حاجة زناني سلازي اندحر دا خمس نويح تدا خوينو ويكا نقوان نخوينوس ببناتو استسار اندحر كوينو ولا نخطري انتي نغمت قلو ناي كداونتنا كم زيناي محصب كفل دي ويكا ابني تويلت ادنا نغمتوا ابزخون يخون بزي قدس صفوفن وقنون كخوون كا سلازي حقزنا كم زعينت مقامت اندحر حالينا خا صبو يخون لنا مالتي كالي كم كالاي تحاتيبهم زلو زنقصو خداونتي أب ماشين من كتريم نقيتهم أب كمزي محتسب من كتريم نقيتهم بزي قدسكا اندي حرتهم كداونتي نقيتهم كابتو دلو بوتا ناب كال بوتا خيق عزنا يخلنا أبتا زلو وخلو معتعف أب تغانا زلو تقولا غيرنا دنحن عاصفو أب عراد غيرنا دنحن عاصفو بزخونا يخون جن أبتا دعاصفنا لو يابتا دلقنا لاغزي عاصفنا نخلهم أبوتهم مبصح مالتي نحر دا خابتا زلوا بوتا أوريدنا ناب حدا مأكبي قمت إلنايو أقمتنايا تخالق ديت حاتسب خداونتي مستحاتسب مزيخ أكو سخناي سلازي قوبا زخونا ديت حاتسب خداونتي وي ديت حاتسب خداونتي وي ديت تتطيح خداونتي كي تأكبنا خلو
مسنقصو ديركت قلطيفنا للدحري من قاصوم كالو دسطح تداهليمنا نتوم نقيصوم نورم دلنا ها تقداديمنا قدمنعوم عصيفنا اب مقمطيوم ናይ ግድን ከነቅምጦም ዘለና ከም ካልእት ሓሳብ ማለት እዩ ቅድሚ ነቶም ዘይተሓጸቡ ክዳውንቲ ምሕጻብና ወይ ነቶም ተርኪሶም ዘለው ደይተጸጥሑ ክዳውንቲ ክንሰጥሕልና ምሕሳብና እኹል ግዜ ከም ዘለና ነቶም ተሓጺቦም ነቂጾም ዘለው ክዳውንቲ ክንዓጽፈሉ ንኽእል ግዜ ከም ዘለና ኣቀዲምና ከነረጋግጽ ኣለና እንተዘይ ኮይኑ ነቶም ዝተሓጸቡ ክንጸጥሖም ክንደሊና ነቶም ዘይተሓጸቡ ከዓ ክንሓጽቦም ክንደሊና ነቶም ተዓጺፎም ኣሚን ነቂጾም ዝጾንሑ ግን ንኽንዓጽፎም ብዙሕ ግዴታ ኮይኑ ኣይስማዕናኒ ጥቕላ ቢልና ብሓደ እንተዳቐሚጥናዮ ክንሓልፎ ንኽእል ኢና ነቶም ዘይተሓጸቡ ምሕጻብ ግን ንግደዲና እሞ ስለ ዝኾነ ከዓኒ ኣቐዲምና መጀመርታ ነቶም ዝነቐጹ ክንውግኖም ከም ዘለና ክንፈልጥ ኣለና ከም ሳልሳይ ሓሳብ ከዓ እቶም ንሓጽቦም ክዳውንቲ ኣብ ፍሉጥ መዓልቲ معالتا حسابك أيبلني مهنياتو كمتناتنا كنمتاي سدر اللونا ويون كمي إنا نكراونتي نرسح من عبنت قال عبيتي يخونو قلعت بزي قدس كلتا معالت سستمعالت بزي سكفتها داون تنملسنا خلينا دينا بالا شمالتي قال خال لنا حنت قزي وي حنت معالت تدعملي سنايا قال يدخل ملسا بفتسم زي نخل قلتيفنا نرسح كوما عينت بحرس لزلوخا كم قزانا معاسنا حاتسب بزي قدس وي كندي قزي نحاتسب أبصوبن ديو أب معالتري بزي قدس السو أب حسب كياتوا أبتنا حاتسبولو قزي قن فولوت قزي مالتي أبصوبن تدا نحاتسب كوينا أبيناي معالتا ونحاتسب تدا خوينا أبيناي ساعات ويكا أورح نحاتسبو تدا خوينا خاني أبيناي صومن نايت ورحي كنحاتسب كم زلنا فولوت نأبنات يزبو زلو خبر أورح نحاتسب كران يلن قن كوم اندحر كوين قن أفولوت معالتي أفولت جزيت نحاسب ولا جزيس فولت نحر كوينو بزعبة محساب كم لمديس لتوصلنا بزح عين حاسبنينا مع حاسبنا يو من تعرف له جلز بالحساب عبر سنة فتش ما يهلوني سلازي فولت جزي نحاسب ولا جزي نحر حالنا هاني بتعمق حق زنا زخل كم سالساي حساب مالتيو كم رابعتي كم زي عبيتي مناطف ديوم كوبورتا ديوم وي كم زي مجارج ديوم ويناي مريت مناطف ديم ناي زخونه يخون عبيتي مالتي ني حبار نتقبلهم كناس عبيتي انت دا خوينم كا كابتي مقمطيوم كيلعلنايم كلنا اتي نحصبلو ماشين طرايدو خمزلو كنراغص علنا نابنت اندحر داني تا ماشين دحصبت كلاوي كا دحصبنا تا ماشين سريع دالا خلنا خلق داونتي اندحر دا مناطف اوريدنا قدنينا ناي رسح مأكب نايكم امكاني كلونا نقدد مالتي سلازي نعوم زخون مقاماتي تغلال خلونا يبلو نرسح كوبورتا وي نرسح انسولا نرسح مقارجا وي نرسح مناطف ناي بايتا ناي زخون يخون نرسح ناتاتهم عينت مقاماتي بفتم كلونا يبلون مقاماتي هم زي نروح والله مثلا نفلت كأني كابتي زلو بوتا ألقى مسبلنايم كمان دقري كابعرات وي كابايتا ألقى مسبلنايم كان حاسبهم نقدرينا سلازي حال حق زنا طبب تدحر لي خا تقليلنا مقامات نعوم زخون زي مهلاو مالتي نتوم عبيتي دراسو حمانات صفديم وي مقارجتات ديوم مالتي من بعد تقلا بيله لو معلتي حزي ازمات صاحكو حسابات نتيوم دراسو حقداونتي من مقامات يوم مفلات نتوم بحاد نحاسبهم بحاد مقامات مالتيو كالاي نقصو خداونتي كاب تزلو بوتا كيف فلنا وي كي علنا يخلنا ابوتو خلو عاطفنا من مقامات يوم بمقامات كم سالساي عينوت كداونتي معس نحاسبهم فلوت معلتي كهلونا بمقبر كم رابعي كا توم عبيتي كداونتي كم بعل مقارجة ديوم كوبورتات منصف ناي بايتا ناي زخون يكون عبيتي ناي بحبر نتقوم اللهم كا كابتو زلو بوتا او تصوم سبلنايم راسيحهم ديوم كنقيرهم ويقلا ديركت خا نعوم كاني بغتا نعوم بمحساب مالتيو ازيوم حسابات حيزة متانية فتينا يخون كون ويون قال حدش حساب رهيبنا لخون كون تسفانا قبركو سابسكرايب زي قبرنا سابسكرايب خنقبري ازها خيرت فيديو تفتينا يخا عمو داتا لايك نقدف نلوم معلتي عبزي خفانوكم كساب خالي بزيزم لسوكم بروح كنا سسرنايو